سامر، سامر، لك سامر، لك سامر. لك شو بك، شو بك؟ لك اخي، لك اخي في صارت الدنيا ليل. شو بك، شو بك؟ ظهري ظهري ظهري، حاسه 100 شقفة. سلامتك اخي، بتعرف وانا كمان تعبانة كثير وحاسه جسمي كله معضل. لك كأنه خالتك اجت لعنا وانا نايم. ايه والله، قال بدها تطمن علينا. ايه خير ان شاء الله. كأنه في شيء غريب. ما شو هو؟ امك ليش لهلا ما سألت علينا؟ ايه والله معك حق. معقول تكون زعلانة لسه؟ ايه والله. معناها انا قايم غسل وشي واطلع راضية. ايه والله يا اخي، قوم قوم يلا. يعني عمي ابو الورد، انا بعرف انك انت انسان وقلبك ابيض وخلص، يعني القصة ما بدها زعل. ليك نهاية انا شخصيا ابو سمرة جاي يعتذر منك. خلص عمك ابو الورد قبل الاعتذار. على راسي عمي ابو الورد، والله العظيم انا من اول ما شفتك عرفت انه قلبك ابيض وانسان كبير كبير كثير انت عمي ابو الورد. صار بدك كاسة شاي الشغلة. والله لولا امي ما قالت لي اني اجي واعتذر منك ما بعملها، لا والله. بس بدي امي تهدي علي شوي مشان اعرف شو بدي ساوي معك. والله ماني مطمن لك، ابصر شو في براسك، مفكر حالك بدك تضحك علي، بس على مين؟ انا بفرجيك، لك انا ابو الورد، لك سامر.